من ملعب ابن بطوطة الواقع في مدينة طنجة، واللي هو أكبر ملعب هنايا في المغرب. راح نحضروا إن شاء الله مباراة السنغال مع الكونغو، اللي هي واحدة من أجمل المباريات تاع الدور الأول. خاوتي راح نلعبوا مع هادو في ال huitième de finale. اشهر مشجع تاع الكونغو، شفتوه؟ ها هو اشهر مشجع une fois دخلت للستاد ت remarquer بلي كاين الغاشي في هذا الماتش. شفنا d'autres matchs بصح ما كاش كاين بزاف الغاشي، بصح هذا الغاشي الله يبارك. شوف شوف الغاشي، en plus مازال كاين بزاف اللي مازال ما دخلوش. دوكا راح نحوسوا على الباب تاعنا ان شاء الله باش ندخلوا les tribunes. اخر مدخل للستاد، scanner ال ticket تاعك هنايا، code QR، وتدخل. كيما شفتوا هذا وين دخلنا منا، و officiellement دخلنا للستاد. هذا الملعب هو واحد من اجمل الملاعب اللي شفتهم في حياتي. شوفوا معايا. ماركاو الكونغو، حسبوا لهم hors-jeu. وتنتهي المباراة. نقدر نقول لكم هذا الماتش أحسن ماتش تفرجته في الدور الأول. les deux équipes كانوا بزاف ملاح. الماتش خلاص 1-1، ماتش بزاف هايل. المهم يعطيكم الصحة على المشاهدة. abonner إذا حبيت تتبع كواليس كأس إفريقيا، ونلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. سلام.